عليكم ورحمة الله. الفيديو هذا فيه cape عباية، cape عباية مش cape واحد او منظم مستيكي ب les chiffres. ديري la commande من عند خوك روكامول في الواتساب ولا في la page فيسبوك، numéro دوك خليه لكم ثم. موقع المحل رانا في العلمة، مرحبا بكم في الهواري double voie centre-ville. خشي جوجل ماب كتبي روكامول يجيبك توالنا. اللي يعرفونا بارك الله فيكم. نبداو les modèles اللي عندنا في ال cape عباية. نتفاهموا قبل على حاجة، ال cape راهو يجي لاصق في ال foulard، tissu هذا راه foulard، وال cape هذا ما يجيش séparé، راهو لاصق فيه. c'est bon، هذو بلاص اليدين هنا خدمناه معكم من قبل، يعني اللي ما شافوش نعاودو التوضيح. كي ديري la commande اختي هاو كيف يوصلك، هاو كيف يوصلك، يوصلك مكمش هكذا، parce que هاو كيف يجي في l'emballage. نوضح لك كلش باش تعرفي. هاو كيف يجي في l'emballage، هذا numéro B يجي مسكر. كي تحلية اختي راح تلقاه مكمش هكذا، كي تحديه بال défroisseur يولي مطلوق كيما هذا ولا هذا. c'est bon، هكذا باه الصدق والمصداقيه maximum. هذا موديل رقم واحد، les tailles standard، الطول standard، العرض standard. هذا وين يتلبس؟ يتلبس لداخل في la salle des fêtes، تزيدي له روب داخل simple يولي سواري. هذا رقم اثنين، numéro 2، هذا رقم اثنين. كاين chargé، كاين لي نص نص، كاين لي خفيف، كاين هذا numéro 3. والخدمة كلها راهي fil de pêche. هذا ال vert ما نصوروش، ما كاينش منه بزاف. هذا numéro 4 noir بال doré. اللي يبانوكم les modèles. السعر قلنا 850 على بعضهم. هذا numéro 5، هذا numéro 6. نبدا لكم الشرح بشوية ومن بعد نوليو نزربو شوية. ما يبانلكش موديل اعطيهم ال numéro برك يعاودوا يصوروه. شوفي اختي براحتك الموديل قبل ما تكوموندي، واللي يجيو توانا راهم يشوفوا قدامهم live direct. هذا ال huit، هذا ال sept، l'avant l'arrière كيف كيف. هذا ال neuf، انا خليناه مكمش باه تشوفوه بالضبط. هذا 10، les tailles standard، طول وعرض، السعر 850. هذا numéro 11، هذا 12. السلام عليكم ورحمة الله.